دليلة، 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 دليلة بنت فاطمة، دليلة بنت فاطمة بيضاء. ما ان شاء الله ما نغلطش في الاسم المرة ذي. اما ما طلعتش commentaire، قعدت نلوج، شدتني ليه هاني طلعت، ليه ما طلعتش commentaire ك يا دليلة؟ قعدت نلوج، مادامني قعدت نلوج، انا commentaire طالع قدامي ونشوف فيه قدامي. بشرى مطلعة، بشيرة مطلعة، بشيرة ذيك، بشيرة ذيك. ليه قعدت نلوج يا دليلة؟ راني دليلة بنت فاطمة بيضاء. أيمن ولد حواء أبيض، هل في رجوع وإلا لا؟ دليلة، دليلة بنت فاطمة، دليلة بنت فاطمة بيضاء. أيمن ولد حواء، هل في رجوع وإلا لا؟ دليلة بنت فاطمة، دامعة دليلة، عندك دموع دليلة. في الجديد، في ال future، في ال future، في ال future، في ال future. عندك دموع، عندك غيار في ال future، في ال future يا دليلة. عندك شوية دموع، عندك شوية غيار، عندك كل الكبتة كي ولا كل غصرة كي مع نفسك. دليلة بنت فاطمة بيضاء. أيمن ولد حواء أبيض، هل في رجوع؟ هل في رجوع؟ دليلة بنت فاطمة بيضاء، أيمن ولد حواء أبيض. كان البعد خير ليك ولي، يكون البعد أفضل ساعات. تفضل، قلبك تخمامك يجزيك الله، قلبك تخمامك باش يعطيك الله. دليلة بنت فاطمة. لا لا، ما سولتيش فيا وها لا. دليلة بنت فاطمة بيضاء، قلبك تخمامك يعطيك الله. قلبك مغير ومكدر، تستنى في التليفون، تحب تبدل العتبة، تحب تطير، تحب تجنح، تحب تخرج من العتبة. قلبك على فرحتك وقلبك على فلوس، قلبك على الزيارة وقلبك على المرأة الكبيرة يا دليلة. أبيض هو قلبك زاد على القمح يا دليلة وخايتي يا دليلة بنت فاطمة، عندك القمح زاد قلبك عليه، تحب تاخذ، تحب تعرس بيه. هذا أيمن ولد حواء، تحب تاخذ، تحب تعرس بيه، ولو أنك عندك معناها آفاق أخرى وحاجات أخرين. قلبك مكدر ومغير بسبت وغيار كبير، مقلقة، مقلقة ودامعة مغيرة، تخمم على نجوم الليل، تخمم على شباب صغير، تخمم على العشق وغرام كبير، تحبه هذايا واقف عليك بيه بقلبه. أيمن عبد الله جا وطلع، واقف عليك بيه بقلبه، يتكلم عليك مع الاسمر مربوع القلب بكلام طيب، واقف عليك يا دليلة، مازال يكلمك يا دليلة، مازال يكلمك يا دليلة. يمشي ويجي للبلاد البعيدة، يمشي ويجي للبلاد البعيدة، عنده جماعة أصحابه، شلة أصحابه ديما يقعد معاهم، يحكي عليك بالطيب ويحكي عليك بالباهي مع أصحابه، ويجبد عليك بالخير مع أصحابه. معناها كي تجي سيرتك تجي بالطيب على لسانه وتجي بالخير على لسانه. مازال واقف عليك أيمن ولد حواء أبيض، واقف عليك أيمن ولد حواء، مازال واقف عليك ومازال يكلمك يا دليلة بنت فاطمة. هل في رجوع؟ هل في زواج؟ أنت عدى الزواج كلام الخطبة، كلام الخطبة اللي تقعدوا فيها 10 سنين و5 سنين، وهو يجس ويمعس، بعد يمشي ياخذ بنت خالته ولا ياخذ بنت جيرانهم. دليلة، أيمن يعرف داركم، يعرف أمك وأبوك ويعرف عائلتك ويعرف داركم، متلفت لك بالعشق وبالغرام بالمحبة، عنده صحابه وعنده شلته، حاكي معك على الكتب والمكتوب، حاكي عليك بالبيع، عنده صحابه وعنده شلته وعنده معارف وعنده علاقات. قلبه مغير ومكدر قدام عليك، حتى هو يا دليلة مش وحدك، هو يبكي عليك وانت تبكي عليه، هو متوحشك زاد، متوحشك وعاشق فيك، تلفتك بالمحبة. شنو المشكلة؟ شبيكم؟ متلفتك بالمحبة دليلة بنت فاطمة. أيمن متلفتك بالعشق وبالغرام وبالمحبة، ويخمم فيك ويبكي عليك ودام عليك، وكي يجبد عليك يحكي عليك بالباهي، سواء مع داركم ولا مع دارهم، يجبدك كان بالباهي، مع أصحابه يجبدك كان بالباهي. عندك شوية عرقيل وشوية عكوسات منك انت، ساعات تبدا رايقة ومحلاك وما بنك وما شبك، وفي ساعة تتحول وتتغير وتولي تبكي وتعيط وتصيح. عكاسات قديمة وعوارض قديمة. عندك قش مرزم، عندك حاجة ثقيلة، وعندك الأسمر المربوع القد اللي يحب يتقدم لك، اللي يحب يخطبك. وعندك القمحي اللي يحكي معاك بالكلام التافه والكلام الفارغ، ويحكي معاك في مواضيع تافهة، مواضيع فارغة كي جاب أمه. يحكي معاك كان على القباحة وعلى الزفير. القمحي حكايته فارغ كذاب. عندك القمحي الزوفري، وعندك الأسمر المربوع القد اللي مازال يحب يتقدم. أيمن ولد دليلة جاي، أيمن ولد حوا، sorry، أيمن ولد حوا جاي، جايك جايك بالعشق وبالغرام وبالمحبة ومتوحشك ودايما موسوس عليك، حتى هو موسوس عليك حتى هو. أما علاش هو يقرب وانت تبعد؟ علاش كي يقربك أيمن ولد حوا انت تبعد؟ علاش؟ جاوبني على السؤال هذا، ميسالش، خلينا نفهموا بعضنا. علاش كي يقرب انت تبعد؟ علاش كي يوصل معاك باش يعمل معاك حاجة باهية انت تردها خايبة؟ علاش هو كي يفرح انت تنكد على دين والديه؟ عاودوا فرش اخر. دليلة بنت فاطمة بيضاء، أيمن ولد حوا أبيض، ولد الناس ما ريت منه شيء، ريت عليه شيء. عنده صحيح شلة أصحابك وكل شيء، كيفنا الكل، كل واحد عنده شلة يقعد معاه، عنده شلة أصحاب يقعد معاهم، يسهر معاهم، يضحك معاهم، يلعب معاهم، يعملوا أرجيلة، يعملوا قهوة، يعملوا كاس جازوز، يعملوا كويس أناناس، كويس jus. عنده أصحاب وعنده شلته يقعد معاه. أيمن ولد حوا أبيض، أيمن ولد حوا أبيض، دليلة بنت فاطمة، دليلة بنت فاطمة بيضاء، أيمن ولد حوا أبيض. هل في رجوع؟ في رجوع، في رجوع. ماشي لضرب الأقلام باش بدك تعملها العام. انت ناقصة أقلام، ناقصة ضربين أقلام انت، ها؟ انت اللي فيك مكفيك، انت معبية، انت معبية وخايتي. دليلة بنت فاطمة، أيمن ولد حواء، دليلة بنت فاطمة بيضاء، أيمن ولد حواء أبيض. هل في رجوع؟ نعم في رجوع. زواج وخطبة ما شفتش. قلبك تخمامك باش يعطيك الله، قلبك تخمامك باش يعطيك الله، قلبك تخمامك باش يعطيك الله. دليلة بنت فاطمة بيضاء، قلبك على الكسب وعلى الكتب المكتوب وعلى الذرية وعلى الفرحة، تحب تفرح انت معكنتها. تخمامك على المرأة الكبيرة وعلى البلاد البعيدة، عندك شكون في البلاد البعيدة من عائلتك وهو زاد عنده من عائلته في البلاد البعيدة. تخمامك على نجوم الليل مغيرة ومكدرة في العتبة يا دليلة، دايما تبكي وتشكي. غيار مازال عندك شوية، مازال غيار، مازال غيار، غيار معاها. يرجع تعادوا تتغيروا، يرجع أما تعادوا تتغيروا يا دليلة. عنده ورقة كسب وعنده ورقة زهر، وعاشق فيك ويحب فيك ويبكي عليك ومقلق عليك ويخمم عليك ويحكي عليك ويلوج عليك ويسأل عليك، وتقول انت سقسي عليك. يسقسي عليك يا دليلة، يسقسي عليك ويسأل عليك ويبكي عليك ودامع عليك ويحب عليك وحاكي معك على الورقة وبيه بقلبه ناوي الخير. أما شنو الحاجز الكبير اللي ما بيناتكم؟ العوارض والعكوسات متاعك انت، النكد متاعك انت. انت تكون نهار صافية ونهار تتكدر، نهار تضحك ونهار تبكي، حكم العوارض والعكوسات. معناها متلفات لك بيه بقلبه، ما عندوش حتى وحدة أخرى، ما عندوش أيمن الدليلة، أيمن التحوى ما عندوش مرأة أخرى، عنده انت. وشد عليك حكايات، تقوليش ليه شد عليك حكايات مع القمحي، شد عليك أمور وحكايات، مغير على الكاتب والمكتوب مع أيمن ومع غيره. ما توصلش الكاتب والمكتوب، توصل العين ما تشربش. حتى في الجديد الأسمر مربوع القد زاد غيار معاه وغيار مع القمح، ومشجع بتها مع ناس الكل. وجايتني لينا تو نصلح لك هذا الكل، أنا باش نصلح هذا الكل تويكا هاكا، مش انتي مش لعبتها، انتي عاملة المشاكل، انتي مش لعبتها من الناس الكل. دليلة بنت فاطمة انتي مبرقلتها، وانا معناها باش نصلح هذا الكل، معناها البلبيز اللي عملته انتي هذا الكل. راجع راجع، ما بتعاودوا تغيروا، تعاودوا تغيروا، تعاود تبكي وهو يبكي وتقعدوا هكاك. ما شفتش كاتب مكتوب سامحني.